اسمع، شوفوا شباب. كافي شباب، كافي. هاي هنا انت شنو على التركيز مالتك؟ اذا هذا قبض تقدر تخليه ينزل بطن هذا، انت قدرتك خارقه، شوف. حلو علاوي. بحيث ينزل قبض فيه. منو يقدر يسويها؟ رينو هاي كيف تطلع؟ قبض خليه براسك. ايش بيك جرب، ايش بيك خايف؟ بس كبيره الفتحه عشان تسوي لها انت. دا هي هيك عم لا يوقع. وين القبض؟ شوف القبض بحيث تخليه هنا، من يقول ابدا ابدا. علي راسه. القبض لازم تعرف وين ينزل، القبض ينزل هنا. يلا ابدا، واحد، عافية، عيد، اذا تقدر مرة ثانية تسوي انت سوي، واحد من تقول ثلاثة انت سوي. من ابدا ثلاثة. والله سواها. علي راسي بعد، علي علي. علي علي، ما يصير زبط. صح. هاجمي. هذا المقلب، تحياتنا لكم شباب العراقيين على اليوتيوب.